السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة شان أونلاين، هذه خرائط جوجل لأول مرة كتنشر موقع ديال ميناء الداخلة المتوسطي كما غادي نشوفو في هذا الفيديو إن شاء الله معكم. هذا الميناء الذي يعتبر من أكبر الموانئ في إفريقيا اللي هي على المحيط الأطلسي، الواجهة الأطلسية في إفريقيا. تنعرفوا الاستثمار ديالو تيبلغ 11 مليار درهم، أي أزيد من مليار دولار. والمفرح في هادشي كامل أن الشركة المكلفة ببنائه هي شركة مغربية، هي اللي فازت بالمناقصة. أنا غادي نحاولوا هنا نقربوا الخريطة. هذه هي كتبان لنا الداخلة، خليج الداخلة ها هو. ونرجعو شوية للور هادي باش نشوفو ورش ديال البناء ديال الميناء فين واصل. على حساب المعلومات اللي عندي أن الأشغال فاتحة 20% الإنجاز. حاولوا معاه إن شاء الله. كما كاين عندنا في هذا الفيديو نشر لكم هاد الصور مع عبر الطائرة اللي كتبين مزيان الأشغال فين واصلة. ها هو الميناء، ها هو المشروع ديال الميناء كيبان من الخريطة. ها هو هذا أول كما تسميوه المون، الحاجز ديال كيدار بالحجر. ها هو داخل البحر المون من كما أن في هذا الفيديو راه حطيت بعد في الأخير حطيت واحد جوج الصور ديال الميناء عبر الطائرة اللي كتوضح مزيان الأشغال فين واصلة. نتمنى الفيديو يعجبكم وندعوكم باش تشاركوه ودعمونا بلايك. ها هي هذه محطة ديال الطاقة الشمسية، الألواح ديال الطاقة الشمسية اللي كتزود المشروع بالطاقة الكهربائية. ها الأشغال، ها هي أشغال على برا كتبان راهي غادية. هذا هو المحطة ديال الطاقة الشمسية اللي كتزودهم بالكهرباء. هادي عاد مؤخرا باش حطاتها جوجل الخرائط ديالها، ما كانش هادي هاد الشهر ما كانش تتبان، هاد شفتها مؤخرا. وهاد الصور ديال عبر الطائرة لا غيكونوا في الاخر غير كيبينوا المشروع في الاخر. نعم، هما صور الطائرة. وشكرا على المتابعة، والسلام عليكم.